عالسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير. الفيديو متاع اليوم باش يكون على القهوة العربي اللي باش نحضرها الرمضان ان شاء الله. خليكم مع الفيديو، اكيد باش يعجبكم. مشاهدة ممتعة وان شاء الله تكون فيه معلومات تفيدكم. بعد ما اخترت القهوة اللي نحبها، اخترت قهوة فاتحة مع نكهة الكردموم اللي هو الهيل، واخترت نوع اخر قهوة غامقة يعني سمرة شوية اكثر تحميص، وقهوة فاتحة. لهنا هاوكا باش يرحيهم لي. بصراحة انا انبهرت بالخدمة متاعهم. خليكم مع الفيديو وتو تشوفوا واحكموا وحدكم. بصراحة خدمة ياسر طيارة نظيفة، الخدمات متاعهم perfect perfect perfect، وكل شيء على عينيك. نخليكم مع الفيديو تو تشوفوا فيه برشا حاجات هذايا فيما يخص القهوة، وفما جزء آخر. أبقوا معايا وما تمشوش بعيد، تحفونات وتحفونين. ما شاء الله عندهم أنواع القهوة presque الكل، الأذواق الكل موجودة، وكل واحد بالطبيعة وشنو يحب وشنو هي الذوق متاعو. ما شاء الله الريحة لهنا ما نحكي لكمش، روعة. This is the one. Okay. The Nicaragua. The Arabic dark, that one is without cardamom. Okay. Okay. Thank you. Thank you. حتى بعد ما مشيت وهو باقي ينظف في الماكينة، يعطيه الصحة بصراحة. وفي الايامات هذوما جبت هاك الباكوات متاع القهوة اللي كنت مخبيتهم باش نحضرهم عاد لسيدي رمضان، باش نجرب معاكم القهوة هذيك الفاتحة اللي النكهة متاعها نكهة الهيل. الباكو الاخر هذاك اللي غامق شوية ال marron، هذاك قهوة عادية شوية اغمق. باش نوريكم لهنا كيفاش النعومة متاعها، راهي ماهيش رطبة على الاخر، شوية هكا حرشة القهوة هذه، أخاطر هي قهوة عربي وباش نغلوها أكثر من القهوة الرطبة العادية. وهذوما فناجل متاع قهوة عربي، هما صغيرين، باش نحلهم معاكم باش نشوف زادة إذا كان وصلوا لاباس وإلا تكسروا. هذوما جوني من اسطنبول. انا يعجبني الموديل هذايا، ال motif يعني متاع الزينة، ياسر نحبه، هذاك علاش وصيت عليه. عجبوني برشا، هاني نكتشف معاكم الى حد الان. Ça va، ها هما ماهوش باين اللي هما مكسرين، الحمد لله. توا ما بقى كان باش نجبدهم نغسلهم ونحضرهم زاده هما لسيدي رمضان ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله رمضانكم مبروك سعيد يا ربي على الناس الكل، وان شاء الله يدخل علينا شهر رمضان بالصحة والسلامة الناس الكل. بسم الله. وتوا تحفونات وتحفونين باش نجرب معاكم اكل قهيوة العربي، نودكم ولا نشهيكم، ان شاء الله تطلع بنينه. الريحة فايحه ما شاء الله، ما نحكي لكمش. كما يقولوا الجواب باين من عنوانه. انا الريحة متاعها بصراحة ياسر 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 فايحه، مش normal. لهنا وقت اللي نحرك فيها ظهرت لي خفيفة شوية. في الاثناء هذاك انا زدت مغرفه اخرى قهوة، للاسف ما تصورتش، يعني حطيت 4 مغارف بن. هذيك ما نعرفش عين والا سره، طلعت مرتين لما حاله. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الريحة ما شاء الله تبارك الله، ياسر ياسر فاوحة. منظر القهوة أعجبني، أحلو مزيان. توا ما بقى كان باش نكتشفوا الطعم متاعها. بصراحة بنينة، طعمها قهوة أكثر من الهيل. الهيل فقط هكا حاجة بسيطة، rappel خفيف. نوريها لكم مرة أخرى، نتصورها راهي موجودة في الدول العربية الكل. تجربة ناجحة، أنا فرحانة بالنتيجة وبطعمة القهوة هذية، بنينة بصراحة. نودكم ولا نشهيكم. ولهنا وصلنا لآخر الفيديو. والله لا يقطع علينا عادة. اللي عجبه الفيديو ومازال ما اشتركش في القناة يا ريت يشترك، يفعل الجرس وباش يوصلوا كل جديد نهبطوا. اكاهو بسلامة.